خضر خضر مو تصير شمس بقفات شمس ظهرك خليك. يا عمي. ها حجيه. يا السلام عليكم. السلام عليكم حجية. شلون؟ اي والله. شدهنا هذا خطيه هذا، الله اي يكون والله بعونه. الولد شدهنا. زين عاد انتبه لهذا، انتبه. شو جيتك يا عيب للعتبة العداد يا ما عيب. لقيته. انا كنت طالع عليه البارحة بايت الليلة. ها؟ بايت بسهنينه والبارحه. ايه. بالموصل بايتين. البارحة. لقاوي سوي الحجي. شلونكم زينين؟ الله يسلمك حجية، الله يكون في عونك حجية. عظم الله اجوركم. احنا سمعنا عنك هنا بالموكب والله جاي يستركم، تخدمين. الله يحفظكم. موفقة إن شاء الله، موفقة. هاي الله البارحة يسلمك. شوفون وين ذبوهن علينا. شنو؟ لأن البارحة. يا شوفين لأن البارحة اللي شو اسمه الهاونات هنا ذبوه. انا اخو محمد. اي والله ورا السيادة. نار هاونات وقعت. اي والله هاي البارحة بالليل. مع الاسف والله. اي والله بالليل. هاك هاك. ما تدري شو نسوي. لا لا منين اجت حجية؟ عمي من هاي من هاي التلة. من هاي التلة؟ تلة. من هذا الجبل هذا. هذا الجبل هذا شو نسوي؟ وين اولي وين أروح؟ هاي الحجية هنا تطبخ. الله يعطيها العافية، جزاها الله الف خير. اصبر على هاي الحجية. الناصريه. حياهم الله. مرة خوش مرة معصبره. بعد قلبي. والله. الله يسلمك، الله يحفظ حجية. جزاه الله خير جزاه على واد عمي. الله يحفظك، الله يسلمك ان شاء الله. هاي والشكر هذا مسرات، شوفوا الحمد قاعدة لله. فيه تتنوع. هاي يا حسين خير الله. تزعل بذني. يا رب تفضل. انا قاعدة فيه. شو بعد؟ هاي المرة اتمنى النساء كلها مثلها، اتمنى شي مرة يعني اصيلة، يعني من محبي الحج الشعبي وتحب تساهم، يعني تقاتل وتحب حتى يعني تطبخ تسوي كل جزاها الله خير، الله يحفظها. أيوة. هاي مرة هاي يعني المواد. جاهزة، يعني بطلة بطلة. هذول المواد مالتها، الله يحفظها. جابوها للاشكال. غاز تطبخ. ان شاء الله، جزاها الله خير. حطيت الواحد قلت له طلع حكم. خل اصورك واحد. هذا ابو علي الكهربائي. الله يحفظكم ان شاء الله. يحفظكم. سيد حسين يجيني. هاي الحجية. بعد قلبي وكثير الحن. اهلا وسهلا بيك يا بعد قلبي، يا بعد عيوني، يا بعد ام جاسم وعمرها. حياك حياك. هلا بعد ماجورة، قلبي. ماجورة، قواك ماجورة. الله. عظم الله اجورك موفقين، اليوم. موفقين إن شاء الله. ماجورة ان شاء والله الله. يرضى عليك. صيتك معروف بعد. ويحفظك. احمد الموسوي الشريع، امام خطيب جامعه حنانه. هذا السيد من احد الابطال يا بعد المجاهدين قلبي. الحج صيتك ويوجه هذا مسؤول عن الدعم. يا الله طوني رقمك. صيتك معروف معروف معروف. مو عكس انت الشمس. شنو تحتاجين هنا؟ بعد قلبي طوني رقمك. روح هذا راح افتر، اي عافية. بعد روحي. 4 5 خلي لي شاي تحتاجين فد شاي بسيط هذا بس. نعم شغلات والله. بسيطة هذا. جزاك الف لو خير. تدرين البارحة وين بايت هو؟ بعد حميده الموصل شلونك؟ الحجية. أبو حميده شلونك؟ الحجابات. هاي المرأة الشجاعة البطلة، أول ما لصمت هنا قرأت لها مجلس تعزي. اي والله. أول ما لصمت ونعم من معلوم معلوم. صيتها معروف بعد. عظم الله اجرك. عظم الله اجورك، عظم الله. قواك الله يساعدك. حياك الله. ماجورين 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 حبيبي. عليكم. حظك قادر. على حظك. ماجورين ان شاء الله يستر عليك. الله بالدنيا والاخرة. عليك. ونعم منك يا يلا تفضل. حبيبي. ابو حميد يعطيك العافية. الله يعافيك، الله يعافيك. هلا فيك. مع السلامة حجية. لا والله لا. لا. لا.